حاجه جميله. عجب احمد حتى ايوه ما دي تبتل يعني بالصبغه اهي. شوف وجاز دي بقى اسم معلش الناموس هنا قرص وهي معلش انا اسفيه. دي ايه بقى يا شيخ محمد؟ شو اسمها جاي؟ نهواند يا مولانا خلاص. لا ده احنا نهواند دي بس عايزه أشكو إليك أمور. شوف دي مش نهوان؟ لا دي مقام اللامي. اللامي يلا شوف شوف ده دارس ليه يا عم؟ والله فاجر يا عم زي ايه فاجر؟ انا فاكر الاخراني بتاع ده والاثنين ده بس كان حيل واحد